السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلابنا الأعزاء، طلاب قناة أخبار وزارة التربية. قبل أن نبدأ بالفيديو لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، تلقون رابط قناة تليجرام بالوصف، نشر بآخر الأخبار أول بأول. طبعا خبر مهم لطلاب الثالث متوسط الخارجي والصباحي. إذا أنت طالب مدرسة تراجع المدرسة وتدفع لكل درس 25,000 للمشاركة بالدور الثالث، وإذا أنت طالب خارجي تراجع التربية وتدفع كل درس 25,000 للمشاركة بالدور الثالث. إذا أنت طالب ثالث، باكر السبت إذا تقعد مدرستك أو الأحد تودي لهم فلوس حتى يسجلون اسمك تداوم دور ثالث. إذا ما تعطي كل درس 25 دروس راح تمتحن بيهن، ترى ما يسجل اسمك بالدور الثالث وتروح عليك. فروح باكر أو عقب باكر السبت أو الأحد للمدرسة تطلع فلوس وسجل اسمك. وبالنسبة للطلاب الخارجي تروح تراجع أي مديرية قريبة عليك تعطيهم 25,000، المديرية مال محافظتك، لكل درس راح تمتحنه دور ثالث إجباري، ترى ما يشملونكم. وطبعا الجدول راح ينزل إن شاء الله هاليومين، وإذا نزل راح ننشره لكم على قناة تليجرام، تلقون رابطها بالوصف. في أمان الله.